أزول فلون أزول فلكنت سمعك درست طلع ثمرت مي ستراكني ثمرت خماد une musique la musique اللي تخمع اللي اسمها باش اسلا سيتي البرواقية ومدي تيسنن البرواقية سيتي اون شونسون نيد فلاون جروبي فلاون كسان بزاف توغاش لي زاني la fin des années 70, 80, 90, etc. Donc, groupe AG, c'est un groupe symbole. Hein? Vous dites ici, c'est un groupe symbole, c'est-à-dire la lutte identitaire. Donc, c'était un groupe très connu des milieux, les étudiants, les universités et tout. Mais كان كيصنع الجروب هاكي صنعت في ليكول بريمير يعني لاك غرفاز امزور سي بور سا صباح كي ثوريمي سلي غير وشتاكي يغالي دوس مكثين ليكول بريمير و ميم طون زرا بلي عقال اسوسياسيون اثريت للي نويزران راه تجميلت الشيوخ نغرفز امزوارو تلثني استدار من الوقتني دونك كوم تلاقي كومبينيزون كني قرويو غير لي زيماج زرا الدور تاع قاعد انا في فيسبوك ياخذ لا شونسو ياكي لي شونسون نظن ما كان كني غادي دوس مكتي كني مثلثني لا c'est possible de نخمم على فيديو هاكي premièrement سنينا ثنمرت نوني يثذكلي اثرت لي قران تجميل تاعي الشيوخ البريمير خاطر سبلا لندن اي تو سيت اون فاصون باش ثنمرت واني نخدم سنينا يعني ثنمرت سيسميو c'est un ancien élève, le primaire Louisa, يسكو 88 يقدر 94 دونك سنينا ثنمرت كل شيوخ يصاروا كثلثني ذاك في فغاون دابا اكزاكتومون كلا فيديو هيك هكا داك كاين سنه اون بريز دو نوتاكني باش التوارا شي بعدين اوكي فهاد هضره ستادير في لي زاكتيفيتي ابار القرايه ستادير لابار لي كورني ريغولي الوقت اللي درت لي زاكتيفيتي شغل نسمي اكسترا سكولير بري لي كول لي زاكتيفيتي اللي نخدم يمرني انا نخدم التياتر نخدم شنا لا ميوزيك نخدم سميتها كنت تعرف الاشغال اليدويه سي دي زاكتيفيتي عندها قشيش يزمر هادي المداين نظن اون بليس لي كورني ريغولي ستادير وفيها بلي لي زاكتيفيتي مي يقول لنا كنت زياده تيدا ساعات تزال النظم لابرونتيساج ني ممكن لي بيرسونيلمون c'est-à-dire par exemple la musique la musique لن تتعلم بالوقتني لن كي انتي تحضر 7 سنين تقرش كواس يلا كلاس تخدم شنا قبيليت c'est-à-dire ça dépend les sensibilités شيخني لان شيوخ حملني الفلاون par exemple لان شيوخ حمل المعطوب لان وليك خمل ايت من قلات لان ويذ كل يوم دونك كيلكو بار مرنا خدمنا نكورا لكني يمكن لو تذكر بزاف ديال الكورا اللي تستحير عرفت تستحير داير
حرصة كان يمانيو باش يدوس هذا خما لا فيديو خما يمانيو الحريص القرآن. دونك سي سا c'est-à-dire travers la musique un contrepoids par rapport à l'idéologie اللي كل لا فعلا مغزرة بلا ما تفهمها زيادة. دونك لا ميوزيك هادي سي اون ميوزيك يونيفرسال خاطر لي تام تريتي ميم بالك راش مشطوح فاهم انا راه نتاوش باغ اكزومبل البرواقيه اللي يحكون سحفس كيوان تاع ميليتون اكسيتيرا المحيا وقيت تكتب لا شونسون بغا نزيد فيها شو شغل ستي اون انيسياسيون باش يفهموا قشيشني الدنيا تبع لك ابري 15 20 طون تي 20 طون تو دي مكثيه كاع كيطاوش تاعي ديال اوكي تال بيريود مزرو يتمرتني يضرا تقسيط تال ايفينمون اوكي. دونك سي سا دونك لي زاكتيفيتي كويس الهاند مش فيها خدم التياتر يافي بوكو دو تالون على ليبوك.